السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة نوال تي في شانيل، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد وفي وصفة جديدة. نتمنى يلقاكم ان شاء الله الفيديو في احسن الاحوال. اليوم نقترح عليكم وصفة كيف ما كتشوفوا بالشيفلور او القرن البيض ومقبلة ديال الدنجال والطماطم. بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير. غنحتاج اليوم واحد الراس ديال الشوفلور فيه تقريبا كيلو الا ربع. انا مغسول ومنقي عندي، حيت ليه هادو الراس اللي كيكونوا قاصحين. غنطحنو في الطحان. اللي ما عندوش الطحان ممكن يحكو في الحكاكه الغليظه. بسم الله. غيتطحن تيولي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. غنديرو في البول. عندي هنا شوفلور من بعد ما طحنته ضفت ليه فص ديال الثوم كيف ما كتشوفوا، 4 البيضات. غنضيف الملح كيبقى حسب الذوق. غنضيف شويه الخرقوم او الكركم. غنضيف سكنجبير نصف ملعقه صغيره. غنضيف الزعتر مجفف يغطي لينا على داك المذاق المجهد ديال الشوفلور. ولادي ما كيعجبهمش هذاك المذاق المجهد ديالو. طريقه كنديرها ليهم، كنخدموا ليهم بحال شكل البيتزا. الزعتره نصف ملعقه حتى هي. شويه الحار كيبقى حسب الذوق حتى هو. و 2 معالق كبار ديال الشابيور او الخبز المجفف مطحون. 2 معالق كبار عامرين ديال الخبز المجفف. غنديرو الربيع، قزبور ومعدنوس، ونخلط هاد المكونات. هاد الوجبه كتجي لذيذه بالنسبه اللي ما كيبغيوش الشوفلور او كيجيهم المذاق ديالو مجهد. ما كتحسوش به بزاف. هذاك الزعتر المجفف كيغلب على المذاق ديالو وهو زعتره. من بعد ما خلطت المكونات كاملين، عندي هنا مول اللي مدهون بالزبده. غنصب فيه هاد المكونات ونسرحهم على السطح ديال المول. غندخل الفرن اللي مسخن عندي دابا على درجه حراره 180. غندخلهم 5 دقائق غير ينشف هاد، حيت باقي غيزيد يكمل الطياب. غير ينشف هاد البيض، ما نخليوش تيتحمر ونخرجوه. نساوي ليه السطح مزيان وندخلو الفرن. من بعد ما خرجت الشوفلور ديالي من الفرن، شفتو معايا كي كيبقى اللون ديالو ما كيتحمرش لا من الفوق لا من التحت، غير كينشف من البيض. شفتو معايا. دابا درت في الفوق منه صلصه ديال الطماطم. غادي ندير فوق منه البصل. عندي بصل، واحد البصله بيضاء صغيره مقطعه ما حمرتهاش، باقا خضره. كتعجبني تبقى النكهه ديالها وهي خضره. بامكانكم تشحروها بشويه الزيت عاد ديروها الا ما كتعجبكمش خضره. غندير الفلفل، ممكن تستعملوا الفلفل الالوان. انا عندي الفلفله الحمراء هي اللي عندي في الدار. غندير الزيتون مقطع، شويه ديال الكفافات.
ممكن تستعملوا اللي بغيتو، التون، الكفته، شرائح الدجاج، تستعملوا اللي بغيتو. كتجي لذيذه هاد الاكله. كي قلت لكم اللي ما كيبغيش داك المذاق المجهد ديال الشوفلور استعملوا هاد الطريقه، ما غاديش تحسوا طيبوه بهاد الطريقه، ما غاديش تحسوا بداك المذاق القوي ديال. دابا غادي ندير فوق منها رشه ديال الزعتر، وغنعاود ندخلهم للفرن. غندير شويه ديال الزيت، تقريبا 2 معالق زيت العود، وغنعاود ندخلهم للفرن اللي باقي مسخن، غير يتحمروا ليا هاد المكونات ويطيبوا، وغادي نخرجها باش ندير فوق منها فرماج محكوك. من بعد ما طابوا المكونات اللي عملت من الفوق، غنرش عليها الجبن، جبنه موتزاريلا، ممكن تستعملوا اي جبن كتفضلوه او اي جبن عندكم. غنرجعها الفران غير يذوب الفرماج ونخرجها. عندي دنجال حبه، 2 حبات ديال الدنجال كبارين، قطعتهم دوائر في هذا السمك كيف ما كتشوفوا، شرطتهم من هنا من الفوق ومن التحت على هذا الشكل، نشرطين من الفوق ما نوصلوش حتى لتحت، حيت الجهه الاخرى غنعاودو نشرطوها من التحت، حيت وصلنا لتحت غيتقطعوا لينا بحال هكا. وغادا هاد الدنجال غندهنو بخليط، هاد الخليط اللي دايره فيه الثوم بودره، الربيع، زبور معدنوس، شويه د الحار، شويه د السكنجبير والملح وشويه د الكمون. غنخلط هاد الشرموله وغادا ندهن الدنجال على هاد الشكل، يا اما كنديروه في طاوه مفرشه بورق الطبخ، وممكن نديروه حتى في مقله. انا كنديرو الا كان عندي الفران مشغول كنديرو في الطاوه، في بلوطو في المقله اللي كنطيبوا فيها الملوي، وهي اللي غندير دابا. شفتوا معايا غنصافو فيها، غندهن بحال هكا من الوجهين، نصفر فيها هاد الدنجال ديالي، وغادا نديرو على عافيه مهيله يتحمر من الفوق، ونعاود نقلبو يتحمر من التحت، ما كياخدش 10 دقائق، ما كيكملهاش. كنغطي عليه باش يرجع عليه الصهد ويرطاب دغيا. هاد الطريقه كياكلوا بها الوليدات الدنجال، كتعجبهم. نتمنى ان شاء الله نتوما تجربوها وتعجبكم، وسهله، نص ساعه ولا ما كاملاش كيكون وجد عندنا وجدات هاد الوصفه. انا دائما كنقدمها مرافقه لطبق رئيسي. غنكمل بحال هكا، تنسالي الدوائر اللي عندي كاملين. بعد ما تحمر الدنجال كيف ما كتشوفوا، غناخد كل دائره دنجال غنحط فوق منها دائره ديال الطماطم مقطعه حتى هي رقيقه في هذا السمك كيف ما كتشوفوا. نحاول الدائره ديال الطماطم تكون قد الدائره ديال الدنجال. غنرش فوق منها شويه هاد الدوائر، شويه ديال الزعتر، شويه الملحه، وغادا ندير فوق منهم جبنه الموتزاريلا. كتجي لذيذه هاد المقبله بالتوابل اللي دايرين في شرموله الدنجال والفرماج. هادو خليتهم حيت عندي الدوائر ديال الطماطم كبر من
هاد الدوائر ديال الدنجال غنولي نشوف طماطم صغيره، وريتكم كيفاش غادي ندير البقيه. غنكملهم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. من بعد ما رشيت فوق منهم كلهم فروماج وعمرت دوائر الدنجال كلهم بطماطم، درت رشيت فوق منهم الربيع، وغادا نرش عليهم قطرات ديال زيت الزيتون، وغندخلهم الفرن تقريبا 15 دقيقه، ما 10 دقائق بلوتو ماشي 15 دقيقه، تدبال هذيك الطماطم طيب ويذوب الفرماج ونخرجهم. وهادو هما الطبقين او الوصفتين اللي اقترحت عليكم اليوم. الوصفه ديال الشوفلور بنكهه البيتزا بالكروفيت اللي كتجي رائعه في الصراحه. انا اكيده الا جربتوها ما غاداش تندموا عليها، وغتولي معتمده عندكم. ما كتحسوش بالمذاق ديال الشوفلور نهائيا، كتجي لذيذه مختلفه، وصفه مختلفه نقدموا بها الشوفلور. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ولا المقبله ديال الدنجال اللي حتى هي كي شفتوا معايا بدون قلي، غير كنصوطيوه او يا في المقله على البوطه او الفران اللي كان عندكم حاضر، كتجي لذيذه وحتى هي ما كيشبعوش منها الوليدات لا الصغار ولا الكبار. نتمنى ان شاء الله تجربوها غتعجبكم، وصفه مختلفه. الى جربتوها وعجبتكم ما تنسونيش بالدعاء والتعاليق ديالكم اللي كيفرحوني. والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.